السلام عليكم، تحية للجميع. ازولي مرة غيث سيسما. في هذا الفيديو غادي نشارك معكم جوج معلومات جد مهمه. هي هذه المعلومات عبارة عن الاجوبة على الاسئلة ديالكم. اختاريت الاسئلة اللي كيتكرروا بكثرة علينا، سواء هنايا في تيك توك ولا على اليوتيوب، وكذلك الزبناء ديالنا. مرة مرة غنخرج ونبقى نرد على هذه الاسئلة بفيديو، لان ما نقدروش شي مرات ندركوا اننا نردوا على بزاف ديال ولا على جميع الاسئله، لان ما شاء الله بزاف. اول سؤال اللي تطرح بكثرة هو فين وصلت extranjería ديال برشلونة في معالجة الملفات؟ هضرنا بصفة عامه، غنقولوا انه في هذه الفترة ديال شهر 7 وفي شهر 8 كاين الحد الادنى ديال الخدمات، يعني servicio mínimo. رانا في عطله، الاغلبية ديال الموظفين كيفرقوا العطلة ما بين شهر 7 وشهر 8، donc ما كاينش واحد الرد فحال اللي كان قبل. extranjería حاليا ديال برشلونة فيما يخص arraigo para la formación غنقولوا وقفات في الاسبوع الاخير ديال شهر 1، تما اللي وقفات. يعني ملي غادي تبقى ترجع وترد على هاد الملفات، خاصها تبدا من اللي بقاو لها في الاسبوع الاخير ديال شهر 1 وخصها تبدا في شهر 2. donc هذه رسالة اللي بزاف ديال الناس راهما يعني مقلقين وكيقولوا واش كاين شي مشكل، واش راه هادشي غادي ت archiva. حاليا الاخوان والاخوات، انا كنشوف بلي انه كاين servicio mínimo. هذه النقطة اللي كتخليهم انهم ما غاديش يردوا دغيا. وثانيا غنفكروا في واحد الحاجة وكنت شاركتها في واحد الفيديو. حاليا ما كاينش تكوينات، التكوينات اللي كاينين راه غيساليو، المدارس راه غادي يسدوا، راه غياخذوا عطله. التكوينات اللي بداو، غنقول لكم في هذا الصيف يقدروا بداو جوج ثلاثة ديال التكوينات فقط ودغيا عمارو. donc الا بقاو كيردوا غيكون عندنا مشكل، لان فين غادي تقراو؟ هذه من جهه، انا هادشي كنقولوا للزبناء ديالي. ثانيا، انا كنفضل انه الانسان يستنى دوز هاد الفتره، وديك الساعة ملي غادي يدخل موسم دراسي جديد غيكونوا تكوينات بكثره، الانسان غيضمن على الاقل انه غتكون عنده بلاصه. ما يخص las otras tarjetas iniciales، بحال نقولوا arraigo social، arraigo laboral et cetera، هما كيجاوبوا بشوية بشويه، ولكن كيجاوبوا. renovaciones حتى هما ماشيين، هما كيجاوبوا، las modificaciones كذلك. والنقطة الثانية اللي بغيت نجاوبكم عليها هو انه بزاف ديال في هاد الاواخر، في هاد اليومين، اي زبون كيجي عندي المكتب كيبقى يسول واش شهادة السكنة كتراكم، بمعنى واش الانسان اللي غادي يمشي، يعني شخص غيمشي عند البلدية وغيخرج شهادة السكنه، يقدر يقول الموظف يخرج له الشواهد ديال شهر 1، شهر 2، شهر 3، يعني individuales ديال كل شهر. بغيت نقول لكم بلي راه ماشي هكا. راه الا نتوما ما مشيتوش في داك الشهر تخرجوا ديك الوثيقة وفيها راه fecha انك مشيتي مثلا 1/1 في 2024 ولا 30 في 2 2024 ولا 25 في 12 2023، راه ما تقدرش تجبدهم هكا. ولا راه اللي غتجبد هو مسمي certificado histórico de empadronamiento. هذا اللي كنحتاجو باش اننا نديرو trámite معين، سواء arraigo social، arraigo laboral، arraigo para la formación. هذاك مسمي histórico اللي كيقول باللي انت راه تسجلتي، وبطبيعة الحال اللي خصك تجبد من كل مدينه، من بلديه اللي كنتي مسجل فيها. من هنا يعني بحال غنقولوا واحد السيره، واحد التاريخ ديال الشهادة السكنة ديالك. هادو اللي كنحتاجو. اما انك تمشي تجبد وتقول للموظف جبد لي شهر 1 وشهر 2 وشهر 3 كاملين، هادوك اللي ما جيتش موراهم جبدهم لي، هادي لا، هذه معلومة خاطئه. هادشي اللي كاين الاخوان والاخوات. حاولوا انكم تشاركوا هذا الفيديو لانه غيفيد بزاف، وما تنساوش تشتركوا في القناه. تحياتي والى فيديو مقبل، بسلامه عليكم. ايوزيك نيو.